فعالم بيتعاد تشكيله بالحروب والأزمات، اتجهت الدولة المصرية لاتخاذ قرارات تحمي بيها اقتصادها ومواردها وشعبها. فظهر تساؤل على الساحة، ليه تم اتخاذ إجراءات ترشيد الطاقة الأخيرة في التوقيت ده، واشمعنى بالشكل ده تحديدا؟ احنا عارفين ان قرار الغلق الساعة 9 ما كانش سهل علينا، وعارفين ان في ناس كتير اتأثرت وشغلها اتغير ويومها بقى مختلف، واكيد عارفين ان مصر المحروسة ما تستاهلش ابدا انها تضل، وده شعور طبيعي جدا ومفهوم. لكن في نفس الوقت خلينا نبص على الصورة كاملة مش بس جزء منها. اللي بيحصل مش في مصر لوحدها، العالم كله خلال الفترة اللي فاتت اتعرض لضغط كبير جدا في الطاقة والوقود والاقتصاد. إجراءات مصر الاستثنائية، الحقيقة التي لا تقال. На что хотел бы обратить внимание? Прежде всего, низкая отрицательная динамика основных макропоказателей. الأزمة اللي بيمر بيها العالم خلت دول كتير كبيرة وصغيرة تاخد قرارات صعبة لكن ضرورية. في دول خفضت استهلاك الكهرباء بشكل كبير، ودول قللت ساعات العمل، ودول لجأت للعمل من المنزل، ودول تانية وصلت لمرحلة إنها تنظم استخدام الوقود نفسه واتخذت إجراءات أشد وأبعد بكتير من المحتمل. يعني ببساطة لما الضغط بيزيد كل دولة بتحاول تحافظ على مواردها بأقل خسائر ممكنة، ولحد هذه اللحظة مصر من أفضل الدول بالنسبة لإمكانياتها تعامل مع الأزمة ومراعاة لكل الفئات. تعال نعمل تجربة بسيطة على جوجل. هنكتب تأثير أزمة الطاقة ولنقل في الهند مثلا. الأمر وصل في الهند بجانب النقص الكبير والتكدس على محطات الوقود إنه حتى غاز الطهي أصبح غير موجود. باكستان راحت لأبعد من كده بكتير وقللت من التجمعات الاجتماعية وخلت 50% من الموظفين يشتغلوا من البيت بالتناوب، ووجهت الجامعات للتعليم عن بعد، ونفذت حزمة كاملة من إجراءات التقشف. سريلانكا وسلوفينيا حددوا حصص الوقود للمواطنين وحطوا قيود على الشراء. حتى أكبر الدول إنتاج وتصدير للنفط والغاز الطبيعي زي الأشقاء في الخليج العربي اتأثروا بالأزمة واضطروا يزودوا أسعار الوقود على المواطنين لحد ما وصلت الزيادة في الإمارات من 30 ل 70%. So we're working with all of our allies to bring together a viable collective plan as quickly as possible that ease the economic impacts. حتى في أوروبا وأكبر اقتصادات العالم الصورة ما اختلفتش كتير. فهتلاقي في بريطانيا الأمر وصل بيهم إنهم يخزنوا الوقود في أكياس وجراكن. ألمانيا والنمسا بيحصل عندهم زيادة في سعر الوقود مرة واتنين في الأسبوع. أمريكا نفسها رفعت سعر الوقود بنسبة 34.7% من بداية الحرب على إيران. شوف واعرف بنفسك. تداعيات الحرب على إيران وتأثيرها على أسواق الطاقة دفعت دول كتير لإجراءات استثنائية. ومصر لما اتحركت ما كانتش بتعمل حاجة مختلفة عن العالم أو خارج السياق، بالعكس كانت بتحاول تاخد خطوة توازن بيها بين احتياجات الناس وقدرة الدولة إنها تستمر بدون ضغط. However, Europe is not immune to global price spikes. 최근에 과도하게 인상된 석유 제품에 대해서는 최고 가격 제도를 신속하게 도입하고 과감하게 시행해야겠습니다. السؤال اللي محتاجين نسأله لنفسنا، ليه لما دول العالم تعمل إجراءات تقشف أو ترشيد أو ترفع أسعار الوقود يبقى ده نجاح في إدارة الأزمة، ولما مصر تعمل إجراءات مشابهة لحماية مواردها وتقليل الضغط على الطاقة نسميه فشل أو إجراء استثنائي؟ وده مش معناه إنك ما تتكلمش أو ما تتضايقش، بالعكس من حقك تسأل وتفهم وتناقش، لكن كمان من واجبك إنك تشوف الصورة كاملة. الإجراء الحالي هو بمثابة ضمان للاستمرارية لأطول فترة ممكنة خلال الأزمة الحالية، وعلشان نبعد قدر المستطاع عن اتخاذ إجراءات أخرى في المستقبل لا تحتمل، أو إننا نضطر لتخفيف الأحمال لساعات طويلة. ومصر زي غيرها بتحاول تدير الموقف بأفضل شكل ممكن، ومصر أحسن من غيرها علشان بتتخذ القرارات اللي تراعي فيها كل الفئات وتحافظ على كرامة المواطن وإنسانيته في ظل الظروف العالمية الجديدة والأزمات الإقليمية. وقبل كل شيء خليك دايما فاكر إن وعيك مسؤوليتك والكلمة مسؤولية.